في نهائيات كاس U17، U17. لعبنا الجزائر المغرب، لعبنا في قسنطينه. كامل المكتب الفيدرالي وكامل الاعضاء وكامل الفاعلين في الحركة الرياضية في الاتحاد راحوا يشوفوا الماتش، عملوا نربحوا في قسنطينه، لقاء الجزائر في قسنطينه، وخلاو سونغور رئيس الاتحاد السنغالي وقالوها لي الناس اللي كانوا في نيلسون مانديلا. قلتها في هذا البلاطو، داروا لنا بيان، قال لك لا لا، كان تم رئيس لجنة التنظيم السيد حكيم مدان كان لاتي بالتنظيم، صح معليش، او تما ما استقبلوا حتى واحد. هو قالها لاعب دولي سابق يجي نهار ونسيتي اسمه، قال له كيفاش هاد l'Algérie تحبونا احنا نفوطيو عليكم؟ وهو vice-président تاع؟ هو ال vice-président تاع موتسيبي. ومؤثر. كيفاش انت ما تستقبلوش؟ ما كان حتى واحد في استقباله في نيلسون مانديلا، وحده قاعد في la loge. كي يجوك هاد الناس وما تستثمرش فيهم، كيفاش حبيت تطلع في la CAF يا رشيد؟ رحت لي عمار بهلول وعمارة راني معاك، بصح السيد ما استقبلوش même pas رئيس الاتحاد السنغالي اللي هو l'adjoint تاع موتسيبي. اليوم انا اليوم مندهش من جماعة الكاف هادو اللي فوتيو على ناس صراحه. شلماني. اليوم بارك الله فيك. هما عندهم يعني اليوم هادو جماعة الكاف، انا je dirais sont des ingrats، des ingrats، parce que جاو الجزائر trois fois، deux fois en l'espace de 4 mois. اسمح لي، اسمح لي، جاو الجزائر للشان، جاو الجزائر لل CAN U17، والجزائر رحبت بهم وداوهم dans les sites touristiques. ولا ما فوتوش عليكم، ولا ما انتخبوش عليكم. وعلى ما يرجعوناش الجميل. واش من جميل؟ واحد اخرين يستقبلوهم les enveloppes وما رجعولهمش الجميل. بصح هما هنا في la CAN ils ont été très bien accueillis comme des rois، ils étaient très satisfaits. خلينا en dehors de l'incident de Senghor، de Senghor، en dehors de l'incident de Senghor، je veux dire que هاد les membres de la CAF ont été bien reçus. كيفاش ils étaient bien reçus؟ واليوم انت يطعنوك في الظهر. ما يطعنوكش في الظهر، انت ما تعرفش تخدم. ما عليك، هذا المشكل تاعنا. منه. المشكل تاعنا مفروغ منه بلي ما تعرفش تخدم. bien sûr. المشكل تاعنا ان نحن toujours نبكيو على الاطلال، هاو خدعونا، هم ضربونا في الظهر، حنا ما نعرفوش نخدموا. على بكري كنا في ال comité exécutif تاع la CAF، على كنا نجيبوهم ونوكلوهم ونبربروهم، ما كناش نديروا، ولكن كنا نعرفوا نخدموا. دوكا ما ناش نخدموا مليح. انا يقول لك جا رئيس الاتحاد السنغالي خلاوه وحده في نيلسون مانديلا. كي تكلمت انا داروا يعرفوا يديروا لنا غير البيانات، ils sont forts، داروا لنا بيان في الفاف، لا لا، سونغور il a été bien reçu، كان تما رئيس لجنة التنظيم. لا لا، زيد روح رئيس لجنة، راحوا كامل لقسنطينه باش يبانوا في الكاميرا. دينا ثلاثة وجينا رايحين. علاش فتح الضيف؟ parce que كان نهضر ما نكملش. لا، رشيد عنده الحق في حاجه، قال لك تسمع لا ما ردوناش بالجميل، وكلناهم، رقدناهم، بربرناهم، جبنا لهم même الماء بارد، جبنا لهم كل شيء، normalement يردونا بالجميل. ومن بعد كي يروحوا يديروا اجتماع في بلاد واحد اخرى يبربروهم، يوكلوهم الماء بارد، يرجعوا لهم بالجميل، ونقعدوا ندوروا غير بالجميل. لازم تخدم في ماشي تخدم، ماشي تخدم، ماشي تخدم، يا ربي انا بديت ماشي تخدم، تخدم قبل في بلادك، في بلادك ماكش منظم ال football، صح. في بلادك داير كوارث، علاش تحوس؟ هاو راح يا اخي، كنت نقول لكم هاو راح، هاو جاز حتى ب 200 voix، هاو جاز ب 200 voix، ومن بعد واش راح تستفيد الجزائر؟ ça change rien. ما دير والو يا ناس، تقيموا لكم، علاش تحوسوا زعما ما هنا ما تسقامش؟ هما عباك ما يهضروش، يقولوا واش كيفاش في الجزائر، يقولوا احنا بكري كنا نديروا هذه les Africains، يقولوا بكري كنا في هذه الكوارث، mais احنا on a évolué، tu te rends compte؟ احنا نهضروا على ولا يجوز بزاف ولا ما يجوش. حنا نحن normalement نديروا، انا عن بالي هذه كتبتها، انا عن بالي راح نديروا un débat sur la réforme sportive على ال football. علاش رانا في هذا؟ نطلعوا في ال niveau، حنا مازلنا والله غير الناس يتكلم في ال football كيف كيف، que ce soit responsable في ال football فيدرالية ولا club ولا في القهاوي في اي حومه، غير كيف كيف، وممكن في القهاوي المستوى راه يطلع ويشوفوا بعيد. حنا مازلنا نهضروا في هذا الريح هذا، c'est du vent.